هاي جايز، عسلامة، مرحبا، فرحانة برشا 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 اللي عاودنا استنى ساعة، أنا شايمة وفرحانة برشا اللي عاودنا تقابلنا في فيديو جديد. اليوم طاقتي نار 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 نار، فريمون اليوم طاقتي إيجابية برشا. جيت نجي حلت الكاميرا وقلت اليوم باش نصور فيديو. اي بي فوالا دونك قبل ما نبداو ما تنساوش باش تشاركوا في القناه كيكم ديجا ماكمش مشتركين وتلايكوا الفيديو حسيلو ما نطولش عليكم. الوغ يا جماعه ثم برشا تغييرات برشا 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 برشا، اما استنى ساعه خليني نحكي لكم الحكايه من الاول. جو بريفير حسيلو شهري من التالي j'ai eu une petite complication كي الناس الكل امشي في بالي. حسيلو عرفت كلي ما عادش نحب نحكي مع حتى حد فريمون، حتى اصحابي جوست القراب عرفت دارنا يكلموني عامله مزيه نهز عليهم في التليفون. بالحق كلي فديت على الاخر دار فاك خدمه اكاهو من نعم حتى شي دار فاك خدمه كاهو برشا ديجا نحس فيهم. دونك في البريود هذيك الحاجه الوحيده اللي قعدت نعمل فيها هي اني نخمم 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 نخمم. يقول الخايل فيش نخمم. اي نعم انا يا سيدك كل سيدك اول مره مخي يخدم وقررت باش نبدل حياتي كليا. بالحق معني الحكايه تظهر صعيبه وكيفاش اما بالحق جاتني الفده رهيبه جدا. بون نرجع للسيريو. صحيح هي كانت فتره صعيبه شوي، صحيح اللي انا تعبت فيها اما الحقيقه خلينا نخزروا الشيء بالمشرق. انا البريود هذيك علمتني كيفاش نخمم في روحي، خلتني نعرف انا شنو نحب، شكون انا، شنو نحب نولي، وين نحب نوصل. وبعد برشا تخمام وصلت لبرشا افكار. الافكار هذوما قررت اني نطبقهم في تحدي اسمه تحدي 6 شهور. شنو هو تحدي 6 شهور؟ منين جات الفكره؟ جايز في ال6 شهور الجايين انا وانتوما باش نتعلموا حاجات جدد، انا وانتوما باش نبدلوا رواحنا، انا وانتوما باش نقدموا حاجات تفيدنا. كيفاش؟ سي سامبل. كان نتوما التزمتوا بالحاجات اللي باش نحكيو فيهم، باللي بوين اللي انا حددتهم من البوين دو في نتاعي، اما انتوما زاد تنجموا تحدوهم من البوين دو في نتاعكم. باغ اكزومبل اذا كان انا اخترت سبور معين ما كنتش اوبليجي باش تختاروا نفس السبور اللي اخترته انا، اما لو فات انكم انتوما تقرروا باش تبداو فيه السبور هذاك سي ديجا بيان. دونك حاجيلو تشالنج هذايا بيرسوناليزي 6 شهور من تاريخ اليوم. جايز نحب نتعلم حاجه جديده، نقرا كتاب جديد، نعمل سبور جديد عمري ما جربته، نحب نعمل حاجات جديده في الروتين اليومي تبدل لي الروتين نتاعي كليا. سو يس هذا هو تحدي 6 شهور. اليوم باش نحكيو في موضوع ياسر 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 انا يظهرلي مهم وجدي. الموضوع هذا هو موضوع الصلاة. انا واحده من الناس اذا كنت ما نصليش نحس وفي العاده الموضوع هذا ما نحبش نحكي فيه في جمله، معني بالحق ما حد خاطرني نحترم الناس الكل، نحترم الاختلافات الكل. انا واحده من الناس مانيش مثاليه حتى طرف، اما على الاختلافات هذوما الكل باش نحكي في الموضوع لازم برد على قلبي. حاشيلو الموضوع هذا كما قلت لكم هو موضوع الصلاه. انا من نوع العباد اللي نصلي ونبطل كما قلت لكم، نصلي ديما لفترات قصيره ومتقطعه ولكن مؤخرا صاروا لي حاجات في حياتي يخلوني نقول الحمد لله يا ربي. بالحق فيقوني وخلوني هكا عرفت نشرد، ووقتها قعدت نخمم سيريوزمون وقلت اقل حاجه نجم نعملها هي اني نرجع نصلي باش نشكر ربي. anyway انا راني انسانه كيفكم ما نفقه في الدين حتى شيء. كما قلت لكم انا انسانه عمري ما كنت مثاليه. انا قبل كان مشي بالي انه العبد
لازم يكون ياسر بارفي في جانب حياته الكل باش يصلي. اما مادامنا نحنا دي زيتر هيومان بشر امبوسيبل ما نجموش نكونوا بارفي، دونك هذه حاجه ما تمنعش انه احنا نقوموا بالواجب نتاعنا ونصليو. ليتس جو معناها ليتس دو ات وكاهو. سو في الستة شهور الجايين قررت اني نخلي الصلاة حاجه من اولوياتي، حاجه باش نحاول نركز عليها، وان شاء الله بقدره ربي اذا كان انا نجمت اني نكبش في الستة شهور هذوكم الجايين ما عادش نبطل ان شاء الله ان شاء الله. بالنسبة للتعلم أنا قررت نتعلم البروغراماسيون وإلا لغة البرمجة، لغة الحاسوب كما نعرفوا الناس الكل. أما اللي ما نعرفوش اللي دون لي كيك بروشين زاني وسطرولي على كيك وحطوها لهنا المعلومة هذه، اللي ما يعرفش يبرمج باش نولو نعيطولو أمي. علاش؟ على خاطر 40 سنة التالي اللي ما يعرفش يقرا ويكتب أمي، 10 سنين التالي اللي ما يعرفش يحكي أنجلي أمي بيان سور. علاش؟ على خاطر مادامو إنسان ما ينجمش يحكي لغة العالم، إنسان ما ينجمش يخاطب العالم، هو إنسان أمي. وتوا الإنسان اللي ما يعرفش يبروغرامي باش يولو عيطولو إنسان أمي. علاش؟ على خاطر تو سامبلومون البروغراماسيون هي لغة المستقبل، هي اللغة اللي باش نوليو نتخاطبوا بها مع العالم. معلش الكلمة فيها علي ضعيفة راني في العربية الفصحى. ان توكا ذكروها الحاجة هذي مليح، العالم أجمع باش يولي يحكي بروغراماسيون. جايز علاش احنا تو نعيشوا في عصر السوشيال ميديا، يعني اجازه من الدوره، ناكلوا نشربوا، قريب نرقدوا بالانترنت، الحق نقراو، الخدمه كل شيء على الانترنت وكل شيء على العالم الافتراضي والعالم الالكتروني. انا شخصيا قررت اني نتعلمها اللغه هذه. انا مش وحدي، المره هذه جيت وجبت لكم معايا كونسيبت ياسر تحفون ياسر طياره، ما نعرفش كان سمعتوا بها، اما هي مبادره المليون مبرمج عربي. هذه مبادره elle était lancée par Udacity اللي هي شركه كبيره، سي une entreprise américaine معروفه. البلاتفورم هذه يا جماعه توفر لنا دروس مفصله gratuite en vidéo en PDF اللغة اللي تحبوا عليها انتوما، وزادا مشكل للعباد اللي ديجا يفهموا انفورماتيك. هذه بلاتفورم تبدا معاك من الصفر، مش باللازم يكون عندك باك جراوند باش نجم تعلم الدروس. anyway انا نقول لكم تو تمشيو تقيدوا على البلاتفورم وتبداو تقراو. ما تنساوش تخليوا لي في لي كومنتس والا تبعثوا لي دي ميساج بريفي كان ما فهمتوش حاجه. ان توكا انا راني عندي حتى علاقه بالانفورماتيك، صافي كيلكو جور ملي بديت نقرا قاعده نفهم في كل شيء. تبارك الله كل شيء سهل وكل شيء بسطو، حتى كان مستاهل يبسطوا لك الحاجه. ما تنساوش تقولوا لي كيفاش كانت الاكسبيريونس ككل وكان عجبتكم القرايه غادي. وبربي البنات بربي البنات ابداو اقراو، راهو ديما نقولوا بروغراماسيون ديما نقولوا ولاد ليس طومبي، لا البنات زاده لازم تبداو تقراو البروغراماسيون، خاطر عمرها ما كانت حاجه حكر على الولاد اكاهو. راهو في السنين الجايين البروغراماسيون باش تولي حاجه مطلوبه كيما انجلي عرب فرونسي، حاجه موجوده في السي في، سي نيسيسيتي معناها. انا نشجعكم، هذه فرصه تحفونا برشا اون بليس غراتويت، لازم نستغلوها. انا اول واحده فيكم معناها نموت على الاستغلال. بالنسبه للقرايه يا جماعه المره هذه قررت اني نخرج على الستيل نتاع العاده ستيل تيبيك اليوم قصص روايات. المره هذه قررت اني نقرا كتب على البزنس على الاستثمار، نحب نتعلم كيفاش نتصرف في الفلوس، زادا كتب تطوير الذات، حاجه سوفت سكيلز راهم ياسر مهمين في وقتنا هذا، سورتو في الدومين بروفيسيونيل ولا حاجه اوبليغاتوار. خلينا نبداو بالكتاب الاول. الكتاب الاول يتسمى انا سميته الكتاب الاول اسمه Money Master the Game 7 Simple Steps to Financial Freedom. باش نخليكم بيان سور اسم الكتاب ونخليكم اللين دو تيليشارجمون.
حسيلو انا الكتاب هذا حاولت نلوج عليه شويه في الكاتب، ما لقيتش، ما قلت ما نكسرش راسي ديريكت، مشيت تيليشارجيته من الانترنت اون بي دي اف. نحكي لكم شويه على الكتاب هذا. الكتاب هذا ياسر معروف، يحكي كيفاش يوريك بلوتو كيفاش تتصرف في الفلوس، يعلمك كيفاش من بودجي صغنون تنجم تعمل البزنس نتاعك. برشا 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 حاجات، برشا جو فيه. الحقيقه انا بديت فيه، وصلت قريت 60 صفحه الاولى، ياسر شفت عليه، فيه 1000 ومنعرفش قداش من صفحه. حاسيلو طويل شوي، هو حاولوا تركزوا فيه باش نجموا تستفادوا منه بالباهي. بالنسبه للكتاب الثاني اسمه The Untethered Soul. الكتاب هذا يحكي على العقل الباطني متاع الانسان، يعني العقل الباطني اللي يعجز فيك. الكتاب هذا يعلمك كيفاش تتحكم في المشاعر متاعك، كيفاش تتحكم في النيجاتيف فايبس، كيفاش تخلي روحك ديما بوزيتيف، تخمم بوزيتيفمون، يعزز لك ثقتك بروحك. يحكي على الروميت نتاعك اللي هو العقل الباطني كما يتسمى في الكتاب الروميت هو اللي يعزز في قلب الثقة في النفس. كما قلت لكم الروميت هذا هو اللي يعزز فيكم قلب الثقة في النفس، اللي هو اللي يقول لك ليه راك ماكش باش تنجح، ليه راهو انت ماكش حلو، ولا انت ماكش حلوة، ليه ما تنجمش. حسيب ياسر حلو الكتاب، سمعت عليه برشا حاجات مزيانين، قريت منه شوي. الحقيقه تو مازلت مركزه اكثر في الكتاب الاول، بالواحد باش نقراهم، بس مازال عندي 6 شهور، مازال عبد. وبيان سور اي عبد فيكم باش يبدا يقرا في واحد من الكتب ما ينساش يقول لي شنو رايو في الكتاب، وبيان سور يمكن نعمل فيديو نحكي فيها على الريفيو نتاعي على الكتب هذوما الزوز. بالنسبه للسبور الجديد اللي قررت انا نعمله يوغا. علاش اخترت اليوغا يا جماعه؟ اليوغا على خاطرني البيريود هذه الحقيقه نحس في روحي محتاجه طاقه جديده في حياتي، محتاجه التركيز وريلاكساسيون، محتاجه نفهم روحي اكثر، نحب نتعلم اني نحب روحي اكثر، نعزز ثقتي في روحي اكثر.